بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم طلاب. نكمل اليوم المحاضرة الثانية بالنسبة للمنهج، يكمل على اللي أخذناه بالمحاضرة الأولى اللي حكينا بها على بلوك دايجرام مال communication system، وحكينا على الأساسيات of analog communication system. اليوم محاضرتنا حتكون على السيجنال and system، الإشارات والأنظمة، وراح نشوف شلون نقدر نصنف هاي الإشارات حسب نوعها إلى الشكل التالي. أول تصنيف هو continuous and discrete time signal. التصنيف الثاني هو الانالوج والديجيتال signal، والثالث عندي deterministic and random signal، وأيضا عندي periodic and non-periodic signal، وكذلك even and odd signal، وأخيرا هو الباور والإنرجي signal. فهو التصنيف هو continuous والديسكريت signal. عندي continuous time signal هي يعني تعني إنه الإشارة عندي real أو complex function of time، والاندبندنت فاريبل مالتها هو التي التايم، ايضا يكون continuous. الشكل مالها مرسوم بالشكل امامكم اللي x of t يساوي لي a exponential at، والتي هنا اكبر ويساوي لي 0. طبعا ال continuous time signal لها infinite number of values، وكذلك infinite number of time instant. ليش؟ لأن هي continuous signal. أما النوع الثاني اللي هو discrete signal، هنا حتكون ال T هي discrete variable، وال S of T defined at discrete time، معرفة فقط at لحظات من الزمن محددة، وقيمها أيضا تكون محددة. بتكون عبارة عن sequence of number أرقام denoted by x of n. ليش؟ لأنها معرفة على discrete number of time وليس continuous time. فالرسم مالها بالشكل الواضح أمامكم، اللي x of n تساوي لي a to the power n، والn هنا تكون discrete تاخذ قيم 0 1 2 إلى ما لا نهاية، اللي هي تكون integer values. نجي على التصنيف الثاني، هي الانالوج والديجيتال سيجنال. الكونتينوس تايم سيجنال بصورة عامة هي انالوج سيجنال. ليش؟ لأن لها infinite number of value ومعرفة at infinite number of time instant. لكن الديسكريت سيجنال هي تعتبر ديجيتال سيجنال، لأن الامبليتود مالها is quantized to a series of discrete level، وهي معرفة for discrete time instant. إذا تكون هي ديجيتال سيجنال مثل ما موضح بالشكل أمامكم. deterministic and random signal. deterministic signal هي الإشارات اللي هي القيم مالتها completely specified for a given time. يعني عندي x of t يساوي لي a cosine omega naught t، هنا ال a والأوميجا نوت are fixed، إذن هي تمثل لي deterministic signal. لكن ال random signal those signal that can take random values at a given time instant، يعني كل time ممكن تأخذ random value ما محددة، لذلك يسموها random signal. periodic and non-periodic signal، هل هي مستمرة أم غير مستمرة؟ فالسيجنال S of T is periodic إذا حققت عندي الشرط إنه هي repeat itself تعيد نفسها كل بعد كل fixed period اللي هي T نوت، ورا كل T نوت من التايم تعيد نفسها
إذا لازم يتحقق لي الشرط إنه S of t يساوي لي S of t plus n t نوت، والn هنا تكون انتجر أكبر من صفر. مثلا عندي S of t يساوي لي 30 ساين 2000 باي t، هي تمثل لي periodic signal. إذا الشرط هذا ما تحقق عندي S of t لا يساوي S of t plus t نوت for all t لأي قيمة t نوت، إذا S of t هي non periodic signal. ملاحظة إذا جمعنا two continuous signal النتيجة مو شرط تكون continuous signal. والملاحظة الثانية ممكن يكون ال fundamental period of the overall signal is smaller than the fundamental period of the individual signal. يعني عندي بعض الإشارات تتكون من fundamental signal اللي هي الهرمونيك، فممكن يكون البريود مالتها أقل من ال period of the harmonic part. الإيفن والأود signal، الإيفن يعني زوجي والأود يعني فردي. فنقصد بالدالة هي even إذا كانت الدالة x of minus t يساوي لي x of t، ما تعتمد على الإشارة مال ال independent variable t، فتكون الإشارة هي even function مثل إيش؟ مثل cosine omega t. أما إذا كانت الإشارة عندي odd signal فردي، فال x of minus t راح يساوي لي minus x of t مثل sin omega t. فهنا الاندبندنت فيريبل تي اذا انعكست الاشاره مالتها راح يعكس لي الاشاره مال من؟ مال الاكس اوف تي. فاذا نقدر نمثل كل داله بحاصل جمع تو بارت، الايفن بارت والاود بارت اوف ذا سيجنال، وممكن نحسب الايفن بارت اوف ذا سيجنال والاود بارت اوف ذا سيجنال من خلال المعادلات التاليه. الايفن بارت راح يساوي لي نصف اكس اوف تي زائدا اكس اوف ماينس تي، بينما الاكس او الاود بارت اوف ذا اكس اوف تي راح يساوي لي نصف اكس اوف تي ناقصا اكس اوف ماينس تي. كمثال تطبيقي راح ناخذ الداله اكس اوف تي يساوي لنا a exponential minus a t for t more than or equal more than 0 يساوي لي 0 for t less than 0. فعلى مود نحسب الايفن والاود بارت لازم نجي نطبق المعادله. الايفن بارت يساوي لي x of t زائدا x of minus t over 2، والاود بارت يساوي لي x of t minus x of minus t. فالتمثيل الرسمي للمعادلة x of t هو موضوع بالشكل اللي بالأعلى، أما ال x of minus t هو أسفل من عنده. نشوف الإشارة راح يتغير موقع الإشارة حول الواي أكسس كأنما هي الميرور أوف ذا إكس أوف تي. ليش؟ لأن انعكسنا الفاريبل تي، عكسنا الإشارة أوف تي فانعكست شكل الإشارة أوف إكس أوف تي. حاصل جمع الإكس أوف تي ويا الإكس أوف ماينس تي راح يكون بالشكل الثالث اللي هو هيمثل لي الإكس even of t، even part of the signal x of t، وهو واضح انه هو symmetrical حول الواي axis. ليش؟ لانه هو even part. بينما الشكل الاخير للاسفل هو يمثل لي الاود part of x of t، واضح انه هو symmetrical حول الاوريجين. فهذه طريقة graphically لحساب الايفن والاود part of the signal x of t.
آخر شيء عندنا الباور والإنرجي سيجنال. هل هي إشارة قدرة أم إشارة طاقة؟ الإنرجي of the signal حسب التعريف هي تمثل لي الاريا under the square of magnitude of the signal. يعني ناخذ الماجنتيود اللي absolute value of x of t الربعة وناخذ له التكامل من minus infinity to infinity حتى نطلع الانرجي of the signal. وحدات الانرجي signal هي الفولت سكوير في السكند. بعض الإشارات تكون إلها infinite signal energy، الانرجي مالتها ما لا نهاية. in that case لازم نتوقع انه هي تكون average signal power، فتكون هي power signal. اذا كانت الانرجي مالتها ما لا نهاية نتوقع تكون هي power signal. الافريج باور سيجنال الافريج باور سيجنال اللي اكس اوف تي راح يساوي لي بي سب اكس يساوي ليميت لما تي ابروتشز انفينيتي 1 اوفر تي تكامل من ماينس تي اوفر 2 الى تي اوفر 2 absolute value of x of t square dt. For periodic signal x of t the average signal power هو يساوي لي 1 over t تكامل absolute value of x of t square dt, where capital T is the period of the signal x of t. Signal with finite energy لما تكون الانرجي finite محددة يسموها energy signal. ليش؟ يعني الانرجي تكون محددة more than zero أقل من ما لا نهاية، إذا الباور مالتي راح تساوي لي زيرو.